تطبيع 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 تطبيع. أنا ضد التطبيع حتى لا يسجل التاريخ أن هذا الجيل تخاذل عن القضية الرئيسية للوطن العربي وهي فلسطين، لأنها كانت وصارت وستظل فلسطين للفلسطينيين. أنا ضد التطبيع لأن الكيان الصهيوني هو محتل وغاصب وليس له أي حق في أرض فلسطين. أنا ضد التطبيع لأن وفق القانون الدولي ليس لأحد الحق في اغتصاب الأراضي وقتل وتهجير أهلها كما يزعم الصهاينة. وفق القانون الدولي أيضاً للفلسطينيين حق العودة إلى أراضيهم كلها لا ينقص منها شبر واحد. أنا ضد التطبيع. إن التخلي عن القضية الفلسطينية لهو شكل من أشكال التخلي عن أوطاننا، وذلك لأن فلسطين كانت دائماً ولا زالت الدرع الحامي لأوطاننا من قوى استعمارية وإمبريالية تطمح في تغيير ثقافة ووعي أصحاب الأرض والتاريخ. أنا ضد التطبيع مع هذا الكيان الصهيوني لأنني أؤمن بأن من واجب الأخلاقي مقاومة هذا الكيان الغاصب، وإن واجب المقاومة لا يقتصر فقط على المسلمين والعرب، وإنما واجب كل إنسان أن يقاوم هذا الكيان المجرم. لذا لا تطبعوا مع هذا الكيان المجرم ولا تخضعوا للتطبيع معه. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. وأجمع العلماء على عدم جواز إبرام أي اتفاقية سلام مع الكيان الصهيوني المحتل. نحن ندرك أن وراء الأكمة ما وراءها، لكننا لا نريد أن نقول غدا أكلنا يوم أكل الثور الأبيض. التطبيع والتنازل عن القضية خيانة لديننا وخذلان لأمتنا وخسارة لهويتنا الإسلامية ولأقصانا المبارك وللقبلتين وثالث الحرمين ومصر سيد الثقلين المرتبط بصميم العقيدة. فلسطين هي الجزء الجريح من ذاكرتي، وهي الجزء المهدور من إنسانية العالم، ولأن اتفاقية السلام المزعومة هي لا تحقق السلام الذي يعيد أرض فلسطين إلى أبناء فلسطين، السلام الذي يعيد الحياة الآمنة والكريمة لأبناء فلسطين. نحن ضد التطبيع لأن لا شيء يبرره، ولأن لسنا مضطرون لذلك ولن نكون، ولأننا لا نريد أن نفقد يوماً طعم الزيتون في فمنا كلما مر اسم فلسطين على مسامعنا. أنا ضد التطبيع لأنني مسلم، لأنني عربي، لأنني عماني. هذا الكيان يثبت دائما أنه دولة الشرق يحاصر غزة ويضم الأراضي في رام الله، ولم يلتزم بأي اتفاق أممي أو اتفاقات مجلس الأمن. هذا الكيان حاول احتلال لبنان وحاول احتلال مصر، ويحتل اليوم مزارع شبعة في لبنان ويحتل الجولان السوري. نحن عمانيون ضد التطبيع ومع حقوق الشعب الفلسطيني كاملة. نحن مع حق العودة، نحن مع القدس عاصمة لفلسطين، نحن مع فلسطين من النهر إلى البحر. من واجبنا الإنساني والأخلاقي مقاطعة هذا الكيان بكافة الصور والأشكال وجميع الشركات المتواطئة معه من كافة أنحاء العالم. ومن هذه الشركات مما قد ورد ذكرها على القائمة السوداء شركة Booking.com وشركة Airbnb وشركة JCB للجرافات وشركة كاتربيلر وشركة HP. مع الأسف الشديد هذه الشركات كثير منها يستخدمها الكثيرون في بلادنا عمان، ولهذا السبب أدعو كافة الجهات المعنية وكافة المواطنين العمانيين الداعمين للقضية إلى مقاطعة هذه الشركات وإنهاء عقودها على أرض السلطنة والبحث عن بدائل لكي لا نكون متورطين بأن تذهب أموال بلادنا إلى هذا الكيان الإجرامي.